الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 27 من مايو. تقدمات كثيرة، تطورات أكثر. ما الذي يحصل في الجبهات؟ الجيش الروسي يتمكن من تثبيت سيطرته في إحدى البلدات، توسع في جبهات أخرى في كوبيانسك وفي سومي، إضافة إلى سيطرة على إحدى المناطق. والقوات الأوكرانية تواصل اختراقها في اتجاهات مختلفة. تابعوا التفاصيل في هذا الفيديو، ودعوا نبدأ مباشرة بما جرى من جبهة سومي. هنا على طول الحدود الروسية الأوكرانية، الجيش الروسي فرض سيطرته الكاملة على بلدة زابسيديا. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة التي تشاهدونها أمامكم هنا باللون الزهري، تقدم بعمق 600 متر وبامتداد 1.71 كيلومترا. على طول هذه المنطقة فرض الجيش الروسي سيطرته، ويحاول الآن حاليا إغلاق المنطقة الموجودة هنا، تأمينها إن أمكن القول، خاصة وأنه على طول الحدود هنا يوجد نهر تستخدمه القوات الأوكرانية كخط دفاعي باتجاه بلدة فيليكا ريبيتسيا. تتمركز القوات الأوكرانية هنا، والمسيرات تحاول استهداف الجيش الروسي وعرقلة تقدمه نحو الأمام، فيما وحدات أخرى منتشرة على طول المنطقة وتسعى للإعاقة على الأرض أي برا. العمليات مستمرة للجيش الروسي في المنطقة هنا، والجبهة يمكن قول مرتفعة جدا. أما على صعيد العمليات باتجاهات خاركيف، تحديدا جبهة فولشانسك، كان الأوكران قد تقدموا واخترقوا أكثر باتجاه بلدتي سينيرينكوفي وتسهيلني. على طول هذه المساحة باللون الأزرق تقدم الجيش الأوكراني في هذه المنطقة كما تلاحظون، محاولا الاقتراب من الحدود الإدارية لمدينة فولشانسك. بداية عمق التقدم للقوات الأوكرانية بلغ 960 مترا على امتداد 2.39 كيلومترا. ما الذي يجري حاليا؟ القوات الأوكرانية بعيدة عدة أمتار عن الحدود الإدارية لمدينة فولشانسك. هذا الخط الأزرق هو الحدود الإدارية لمدينة فولشانسك كما تلاحظون. الجيش الأوكراني يضغط على طول الطريق الرئيسي للدخول من هنا، ويحاول أيضا الدخول من هذه الجهة مع عمليات مستمرة للدخول على طول هذا الطريق. أيضا الضغط كبير، ضغط أوكراني واسع، يركز الأوكران كثيرا على مدينة فولشانسك نفسها، فيما القوات الروسية تحاول مواصلة عملياتها في مناطق موجودة هنا على الحدود الروسية الأوكرانية وفي هذه المساحات الموجودة شرق وغرب الجبهة. هذا هو التركيز الروسي، هذا هو التركيز الأوكراني على مدينة فولشانسك. علينا الانتظار إلى أين ستؤول الأمور فيما يتعلق بهذا الشأن. على صعيد العمليات في جبهة كوبيانسك، هنا كانت الوحدات الروسية قد فرضت مزيدا من السيطرة باتجاه بلدة كوبيانسك فيزلوفي. هنا نتحدث عن بلدة في الضاحية الجنوبية لمدينة كوبيانسك، هي تقع جنوب هذه المدينة. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.38 كيلومتر بعرض 580 مترا. على طول المنطقة هنا تتحرك القوات الروسية في محاولة لفرض مزيد من السيطرة وتقسيم المنطقة قدر الإمكان. يعني التحرك بهذا الاتجاه ومحاولة استخدام النهر الموجود هنا، هذا الفرع من نهر أوسكيل على طول المنطقة هنا، كخط دفع الأوكران للانسحاب، حصارهم في هذه المنطقة. ولربما هي محاولة من الجيش الروسي للعودة مجددا إلى الجهة الجنوبية من المدينة بالتزامن مع عمليات مستمرة في الجهة الشمالية مدينة كوبيانسك. يعني من فوائد هذه المنطقة في حال تمكن الجيش الروسي من السيطرة على هذه المساحة هو الدخول إلى جنوب مدينة كوبيانسك في هذا الاتجاه. ولكن كما تلاحظون المعركة واسعة في كامل هذا النطاق الذي أشير إليه، جبهة مفتوحة، نقاط اشتباك كثيرة بين الروس والأوكران، والأمر لا يقتصر فقط على هذه المنطقة بل تمتد جنوبا كثيرا وصولا إلى باقي الجبهات مثل جبهة شمال دونيتسك، مثل بوروفا، ومثل زفاتوفي. وهذه كلها سنتحدث عن بعضها حيث المعارك دائرة. فيما يتعلق بالمنطقة هنا كما قلت لكم في شمال مقاطعة دونيتسك، تمكن الجيش الأوكراني من الضغط بشكل أكبر فأكبر والاختراق باتجاه ريدكوداب. العمليات هنا الأوكرانية أيضا واسعة ومكثفة
كما أشرنا في عدة فيديوهات سابقة لقطع خطوط الإمداد على الجيش الروسي. التقدم يعني الذي أحرزه الأوكران كان على كامل هذه المساحة باللون الأزرق. عمق التقدم للقوات الأوكرانية بلغ 2.66 كيلومتر بعرض 1.75 كيلومترا. حاليا القوات الأوكرانية تحاول على ما يبدو استرداد السيطرة على كامل هذه المنطقة والضغط باتجاه خط بلدات ريدكوداب نوفي في هذه المساحة للسيطرة عليها وإبعاد الجيش الروسي عن شمال مقاطعة دونيتسك، وفي نفس الوقت العمل على كامل هذه المنطقة هنا ككل، وطبعا محاولة الضغط أكثر فأكثر. ومن جبهة ريما من شمال المدينة تحديدا من ستافكي باتجاه زاريشني الجيش الأوكراني يتحرك بكثافة ويحاول يعني عبر مجموعات صغيرة الاختراق باتجاه زاريشني. يعني نحن اليوم أمام نوعين من الهجوم: هجوم بمجموعات كبيرة تلاحظونها، وهجوم بمجموعات صغيرة يعني تحاول إرباك الطرف الآخر، وهذا يعني أمر يستخدمه الطرفان عادة، وبالتالي تلاحظون الاشتباكات كثيفة جدا، مناطق رمادية أكثر، خاصة وأن الجبهة واسعة ولا يمكن تغطيتها كلها من قبل الطرفين. أما على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، هنا نصل جبهة دنيبرو حيث الوحدات الروسية يعني أمنت كامل المنطقة الموجودة هنا في بلدة دوبروباسوفي وسيطرت عليها بشكل كامل بعد التأكد من خلوها من القوات الأوكرانية. يعني يجب التمييز أحيانا أحبائي، أحيانا يتم عرض صور رفع أعلام، هذه شرحت عنها، أحيانا يتم عرض صور وجود، ولكن ذلك لا يعني أنه جرى تأمين كامل هذه البلدة. لذلك يعني الدقة في الإعلان عن التوقيت الصحيح لهذا الأمر هو الأمر الذي يجب الانتباه له. الجيش الروسي تقدم بعمق 4.73 كيلومتر وبعرض 1.7 كيلومتر، أعلن السيطرة الكاملة على المنطقة هنا. يبقى يعني المنطقة موجودة هنا في هذا الاتجاه، تحاول القوات يعني الروسية إثبات سيطرتها في هذه الاتجاهات لمعرفة كيف وصلت هذه المجموعات. يحاولون يعني الجيش الروسي فرض نوع من الثقل وإرسال مزيد من القوات والعتاد إلى هذه البلدات للانتشار، للتوسع، للضغط قدر الإمكان. هذه المناطق هامة جدا، خاصة نتيجة قربها من بوكروفسكي اللي تعد إحدى أهم يعني المناطق الموجودة في اتجاه دنيبرو في هذه المنطقة. أمر لافت آخر: الأوكران يحاولون في جنوب دونيتسك الاختراق باتجاه المنطقة هنا، هذا أمر يجب الإشارة إليه بقوة. هناك هجمات أوكرانية مكثفة في هذه المنطقة، يحاولون دفع الجيش الروسي للانشغال في الخطوط الخلفية بدلا من التركيز على الضغط في العمق أكثر. أما على صعيد المعارك في القطاع الغربي في زابوروجي، تواصل القوات الأوكرانية عمليات التقدم أكثر فأكثر باتجاه ستيبوفي، وقد سيطر الجيش الأوكراني على هذه المساحة باللون الأزرق كما تشاهدون. عمق التقدم للوحدات الأوكرانية كان 2.11 كيلومتر بامتداد 3 كيلومترات ونصف. الجيش الأوكراني كما شرحنا في وقت سابق كان قد دخل يعني هذه المنطقة وصولا إلى كاميانسكي عبر مجموعات صغيرة، لم يستطع تثبيت السيطرة، ولكن منذ الأمس يحاول السيطرة على مناطق تلو الأخرى في هذا الاتجاه، تثبيت قوات الانتشار ومحاولة الوصول إلى مناطق إضافية باتجاه ستيبوفي جنوبا وباتجاه كاميانسكي غربا. ما الذي سيحصل؟ كما قلت لكم علينا الانتظار، وحتى ذاك الحين تأكدوا من متابعة جميع الفيديوهات وعدم تفويت أي فيديو ومشاركتها ليستفيد الأصدقاء. وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.